الخرافة الأولى: أنت تحصل على ما تستحق. غنى الصغار في الفناء: سامبو سامبو سامبو، سامبو الأسود الصغير، بينما أحاطوني يسخرون مني بسبب بشرتي الداكنة وشعري الأجعد. سامبو الأسود الصغير صبي داكن البشرة من جنوب الهند. كان شخصية في كتاب الأطفال الذي كنا نقرأه في الصف، ولقد كان تحمل الإزعاجات القاسية ثمناً للحصول على امتياز الدراسة في المدرسة البريطانية الخاصة. اشتعل وجهي بالإحراج والخجل بينما امتلأ تفكيري ذي ال8 سنوات بالفوضى. لا أعرف كيف أقاوم بينما تضيق علي الدائرة. لماذا يفعلون هذا؟ تساءلت، شاعرة باليأس التام، لا أستطيع فعل أي شيء بشكلي. ما الذي يجب أن أفعله؟ أصرخ عليهم؟ أحاول أن أضربهم؟ أخبر المعلمة؟ شعرت كأنني وقعت في شراك، غير قادرة على الحركة. تلفت حولي باحثة عن المعلمة في المهجع، وجدتها أخيراً، ولكنها كانت في الطرف المقابل من الفناء، تضحك مع مجموعة من الأطفال الذين يلعبون مهد القطة، وأرادوها أن تنضم إليهم في لعبتهم. لم أحظى بفرصة أن تراني، لم تكن لتسمعني على أي حال بسبب الضجة التي يسببها مئات الأطفال في الفناء، يثبون من فوق الحبل، يلعبون لعبة الالتقاط، وهكذا تأكدت اللواتي يضايقنني أنهن بعيدات كفاية عن المعلمة قبل البدء في تقريعهم لي بمناداة اسمي. حاولت الجري وأنا أحاول أن أمنع دموعي، آملة أن أخترق الدائرة التي تحاصرني، لكن كلما حاولت العبور تابعت الفتيات الإحاطة بي، تقترب مني وتدفع بحقيبتي لتمنعني من الهروب، حتى وصلنا إلى حائط الحجارة في المدرسة المبني على حافتي. 6 متنمرات صغيرات. كم تمنيت أن تنفتح السماء بقصف رعد، وأن يأتي أحد الأبطال الخارقون الذين أشاهدهم على التلفاز وهو يطير ويضرب كل المتنمرين في الفناء، ينتزعني إلى الأمان بينما أسخر منهم جميعا. ولكن حينها استقريت على أمر أقل إثارة، مثل أن يقف فجأة إلى جانبي ضد أقرانها، ربما حتى إحدى الفتيات. أيا كان خيالي يتسابق بالخيارات التي أتمناها أن تحدث في تلك اللحظة، ولكن للأسف لم يتحقق منها أي شيء. وهكذا وقفت هناك وظهري إلى الجدار، والمتنمرات ال6 تحلقن حولي. كنت غير مرئية بالنسبة إلى أي شخص في العالم عدا هؤلاء المتنمر، فقد كن كلهن أطول مني. سرعان ما ارتأيت أن أركلهن بالقدم لتحرير نفسي، ولكن كل ما استطعت فعله كان دفع نفسي أكثر وأكثر نحو الحائط، محاولة الابتعاد عنهن قدر المستطاع. أغمضت عيني منتظرة أسوأ ما لديهن. فجأة أمسكتني الأطول منهم، فتاة تدعى لينين، بقوة من حمالات كتفي، ورفعتني عن الأرض تقريبا. تركتني أحاول التوازن على أطراف أصابعي بينما جذبتني من الحمال. نظرت إلى عيني مباشرة وهمست: أعطنا نقود غذائك سامبو. كنت أنتحب غير قادرة على السيطرة على دموعي التي كانت تنهمر على وجنتي. شعرت بنفسي أرتجف بينما أرخت قبضتها عني، بحيث أستطيع الوصول إلى حقيبتي من أجل النقود
التي أعطاني إياها والدي ذلك الصباح لأدفع ثمن العصير والوجبة الخفيفة أثناء الفسحة. بينما كنت على وشك أن أعطي النقود إلى لينيت، رن جرس المدرسة. انتزعت لينيتا النقود من يدي، واستدارت كل الفتيات وبدأن بالجري في اتجاه مدخل البناء، حيث سيتابعن يومهن سريعا وكأن شيئا لم يكن. بينما كن يركضن بعيدا، تشابكت قدماي تحتي وشعرت بنفسي أنزلق على الأرض. استلقيت هناك لبرهة في نوبة من البكاء لا تتوقف، كطفلة هندية في المدرسة البريطانية سابقا، حيث كانت هونغ كونغ مستعمرة بريطانية. كنت حقا استثناء نادرا. ما أزال أتذكر اليوم في الماضي في العام الدراسي، حين أخذتني والدتي إلى مقابلة القبول مع المديرة، وهي سيدة صارمة بشعر قصير متمايل. أظهر سلوكها أنني كنت محظوظة لإعطاء فرصة الدراسة في هذه المؤسسة الراقية، ولذلك يجب أن أكون ممتنة تجاه هذا الامتياز. ما إن ابتدأت بالحضور لم يسخر مني الأطفال فقط في الفناء بلقب سامبو الأسود الصغير، بل دعوني أيضا بشخص مضحك المنظر أو ووك الحقير، تيمنا بالشخصية ذات البشرة السوداء بشفاه حمراء وشعر أشعث وعينين كبيرتين، التي كانت شهيرة في كتاب الأطفال في منطقتي في العالم، بسبب أنني أحصل على درجات جيدة بسهولة. نعتوني أيضا بالنظامية، حتى أنهم قد يكسرون خزانتي لسرقة أغراضي، مثل قلمي الملون، فقط ليثبتوا أنهم يستطيعون فعل ذلك. في أثناء كل ذلك كنت خجولة بألم وانطوائية لأنني لم أقاوم، واستمريت في جعل نفسي هدفا سهلا. مع الوقت صارت المتنمرات يلاقين صعوبة في الوصول إلي، لأنني أختبئ في حمامات الفتيات وأبكي حتى لا يبقى لدي دموع أذرف. أتذكر الكثير من الليالي التي بكيت فيها كي أنام. أيضا شعرت كأنني محاصرة، حوصرت في زاوية عميقة جدا ومظلمة حيث لا مجال للفرار. على الرغم من درجاتي الجيدة، كرهت المدرسة مع الرغبة في الانتقام. أزعجتني السخرية لأنني شعرت وكأنني يجب أن أخجل من لون بشرتي الداكن، كما اقتنعت أنه يجب أن يكون هناك ما ينقصني بطريقة سلوكي أو الأشياء التي أقولها يستدعي هذا التصرف من الآخرين. لكنني لم أستطع أن أعرف ما كنت أفعله أو أقوله على نحو خاطئ حتى أستطيع تغييره وجعل الأطفال يحبونني أخيرا. سرعان ما بدأت في الاعتقاد أنني كنت فاشلة بالفعل، ولم أكن جيدة كأي شخص آخر، لأنني كنت متأكدة أن هذا له علاقة بخطأ مني بطريقة ما. لم أتحدث عن الموضوع لأي أحد، لا لمدرستي ولا حتى لوالدي. لم أرد أن أخيب أمل والدتي ووالدي، اللذان ظنا أنني جيدة في المدرسة، وعند حد معين شعرت أن الإبلاغ عن المتنمرات سوف يجعلهن أكثر غضبا، أو يهجونني أكثر أو ينتقمن مني جراء الإبلاغ عنه. كان هناك عامل آخر ضدي، هو أنني قدمت من ثقافة تعج بالتفاوت بين الجنسين، حيث تعتبر النساء مواطنات من الدرجة الثانية. كنت أدرك تماما هذا التفاوت من سن مبكرة، بينما لم يلعب هذا دورا مباشرا في تجربتي في التنمر، لأن الأطفال الذين سخروا مني كانوا كلهن فتيات، وقد ساعد ذلك في دعم تدني احترام الذات في مواقف أخرى أسيء لي فيها. خيانة ريانا. في وقت من تلك السنة تصادقت مع فتاة هندية أخرى تدعى ريانا، وكانت أكبر مني بسنة. كانت تعاني من التنمر أيضا.
وسرعان ما اقتربنا من بعضنا كثيرا. كان الأمر جيدا أن تمتلك صديقة مقربة لأول مرة، إذ شعرت بأنه يمكنني مشاطرة كل شيء يحدث لي مع شخص آخر. التصقنا ببعضنا معتقدين أننا نستطيع محاربة المتنمرات بتلك الطريقة، ونستطيع الدفاع عن بعضنا البعض وحماية ظهورنا. عثرنا على مخبأ سري داخل متاهة واسعة من الممرات الأرضية قرب المدرسة، أماكن شعرنا بأنها آمنة. كنا نأخذ وجباتنا السريعة وغذاءنا إلى هذه الأماكن السرية، إذ نعلم أن أحدًا لن يأتي وينتزعها منا. كما ذهبنا إلى منازل بعضنا بعد المدرسة، حتى أننا نمنا في منازل بعضنا في عطل نهاية الأسبوع. كنا كلتانا نشبه الصبية، وأحببنا ركوب الدراجات ذات التزلج، ولعبنا كرة القدم والكريكت سويا. ثم تغير ذلك في يوم من الأيام. على ما يبدو أن لينيت وعصابتها حاصرن ريانا أثناء الفسحة وهددنها بالضرب. أخبرتهم ريانا في لحظة ضعف أنها ستساعدهن للالتفاف حولي وتخبرهن عن مكاني إن تركنها وشأنها. لقد قايدت علي كحمل الأضحية إنجاز التعبير لتخرج نفسها من المأزق. وافقت لينيت وأصدقاؤها على الصفقة. تخيلوا صدمتي عندما وجدتني لينيت وعصابتها وهي تغني أغنية السخرية الشهيرة سامبو سامبو في أحد أماكننا المفضلة للاختباء. لكن لم تكن مفاجأتي لتقارن بصدمتي وذعري عند رؤية ريانا واحدة منهم، بدلاً من صديقتي المقربة التي تأتي لإنقاذي وتقف إلى جانبي. قادتهم إلي مباشرة. لقد تأذيت كثيراً بالطريقة التي انقلبت بها علي، بحيث شعرت أن خيانتها كانت أسوأ بكثير من التنمر. هذا وأكثر من أي شيء آخر جعلني أشعر أنني إنسانة غير جديرة وبقوة. بالعودة إلى الماضي الآن، أتذكر كم أخافني التنمر عاطفياً وغيرني من الأعماق على مستوى الجوهر. جعلني أريد أن أصبح غير مرئية، بحيث أستطيع الذهاب إلى عملي دون أن يلاحظني أحد. لقد جعلني ذلك أخاف من الآخرين، وأتأكد دوما أنني خارج التغطية. لا أنضم إلى نشاطات مثل التمثيل أو التوجيه الطلابي التي ستلفت الانتباه نحو. ارتديت ملابس رخيصة بدلاً من اللحاق بالموضة الشائعة التي يستمتع بها الآخرين. كرهت رياضة الفريق لأنني علمت أنه سيتم انتقائي آخراً للانضمام إلى الفريق، كما أنني كرهت العمل في فريق لأنني علمت أن لا أحد يريدني معه. على الرغم من محاولة أمي بقسوة لإخراجي من قوقعتي، بقيت خجولة جدا وانطويت في أغلب حياة شبابي، لأنني شعرت أنني أصلا غير محبوبة، معيبة، بشعة، مكروهة، وعديمة الأهمية. أكثر من مرة ظننت أن الطريقة الوحيدة لخروجي هي الموت. ذلك سوف يعلمني. أتذكر التفكير بهذا في سن 13، وقد بدت الفكرة جيدة، وكأنني سأضحي بحياتي من أجل كل طفل قد عانى من التنمر. لا بد للسلطات أن تتفهم دون شك، وخاصة لو تركت ملاحظة أشرح فيها لماذا اتخذت هذا الخيار البطولي. حتى المتنمرون أنفسهم سيصدمون، ربما إلى درجة أنهم سيرغبون في تغيير طريقتهم. لكن في اللحظة التالية كنت أفكر كيف سيدمر الانتحار حياة أمي ببساطة، التي أعرف أنها تحبني بلا شروط. كان التفكير بها في هذه اللحظات اليائسة كافيا ليصرف فكرة أخذ حياتي. حتى التخيل البسيط لها وهي تندب موتي كان يجعلني أبكي أكثر. محبطة أية خطة
قبل أن أعطيها فرصة للحدوث. في النهاية، مررت بتجربة حزن والدتي على وفاة طفلتها عندما كنت في 8 من عمري. فقدنا أخي ذا العامين والذي عانى من أعراض متزامنة وول بفتحة في القلب. لن أنسى كيف حطم موته والدي. كم استغرق من الموت كي تتغلب أمي على حزنها. تلك الذكرى وحدها قد تكون على الأرجح السبب الأكبر لبقائي هنا. بينما كبرت مع المراهقين ودخلت سن البلوغ، وجدت نفسي أريد إخفاء تغيرات جسدي تحت الملابس الفضفاضة والواسعة كي لا ألفت الانتباه إلي. تركت شعري يزداد طولا لأن الاختباء تحت مجموعة شعر كثيف أعطاني الشعور بالأمان والحماية، لأنني كنت أعتقد بأنه إن لم يرني أحد فلن يتمكنوا من التقاطي. بينما أمضى الأطفال الآخرون وقتهم سويا وانضموا لكل أنواع النشاطات المدرسية مثل الرياضة المنسقة، وذهبوا إلى لقاءات ممتعة في نهاية الأسبوع مثل حفلات الرقص المدرسية، بقيت أنا بعيدة. لم أشأ أن أذهب، وبعد ذلك أشعر أنني مهملة، بل فضلت أكثر الذهاب إلى المنزل بعد المدرسة أو تمضية الوقت مع عائلتي، أو أن أختلي بنفسي أستمع إلى الموسيقى أو أقرأ. في بعض الأحيان قد تخرج عائلتي مع عائلات أخرى، وكنت أستمتع بهذا، لكنني لم أطلع أحدا على الإطلاق على ما كان يحدث معي في المدرسة. لقد بقي سري المخزي. بالطبع لم تكن كل طفولتي سيئة، في الحقيقة كان جزءا كبيرا من حياتي مذهلا وساحرا، خاصة في التعرف على العديد من الثقافات المختلفة واللغات في هونغ كونغ. لن أقايد تجربتي بأنني ترعرعت هناك مع أي شخص، إلا أن الضرر النفسي كان قد حدث. كانت القنبلة الموقوتة بدأت تتكتك، تنتظر أن تنفجر في وقت لاحق من حياتي. إن التنمر، كما هو الحال مع أي شكل من أشكال الإيذاء في الطفولة، يغيرنا بطريقة عميقة وأساسية. وإذا ما بدأ في الشباب واستمر فترة طويلة، فقد يؤثر التنمر على نحو دائم على كيفية رؤيتنا للعالم وكيف نستوعب أنفسنا بينما نرتبط مع الآخرين، حتى بعد انتهاء الإزعاج بفترة طويلة. عندما تكون هذه تجربة الأطفال المبكرة، فهي تقلب توقعاتهم لما تبقى من حياتهم. وكيف سيكون حالها ليس مدهشا. لقد أمضيت السنوات المبكرة من عمري وأنا أتوقع حقا أن أكون مرفوضة. إن سلوكي بالسماح لذلك بالاستمرار ليس سوى انعكاس على مشاعري تجاه نفسي، مشاعر استمرت لسنوات عديدة قادمة. في النتيجة كبرت وأنا أعتقد أنني في حاجة إلى العمل الجاد كي أثبت ذاتي بكل مرحلة من مراحل حياتي، لكي أثبت جدارتي على نحو عام، وأثبت أنني أستحق أي شيء إيجابي يعترض طريقي. لقد جعلتني التجربة أيضا حساسة جدا لتقبل النقد السلبي، مما يجعلني أبالغ بالأمر في رأسي. من الأرجح أن التأثير الأكبر للتنمر كان أنه كلما أعطاني الناس اهتماماً إيجابياً، كنت أشعر بعدم الاستحقاق وعدم جدارتي لتغييرهم، ومن ثم إما أرفض ذلك الاهتمام أو أبالغ في الامتنان تجاه ذلك. في النهاية سينتهي بي الحال إلى أن أخرج عن طريقتي لأثبت لهم أنني كنت حقا أستحق اهتمامهم الإيجابي، أحيانا لدرجة أن أجعل من نفسي أضحوكا. باختصار، سلبني التنمر الإحساس بجدارتي. تعلم حقيقة الحب. يمكنك بعد ذلك تخيل دهشتي العارمة خلال تجربة العودة من الموت
من فهم أنني لا أستحق الحب غير المشروط فقط لأنني أنا، ولكن لأنني جميلة حقا، رائعة، وإبداع جبار للكون، نادرة مميزة وذات قيمة بكل الأشكال. لم أكن في حاجة إلى القيام بشيء لأكون جديرة بهذه الهبة. لم أكن في حاجة إلى أن أزرع أي بذور كي أحصد الحب العميق الدائم الذي يشعر به الكون نحوي. لم أكن في حاجة أيضا إلى إثبات أي شيء، أو أنجز أي شيء، أو أصبح أي شيء. هكذا كان الأمر تماما كما تغيب الشمس في المساء وتشرق ثانية في الصباح التالي. في ضوء عالم الاقتراب من الموت الشفاف، فهمت أن لا شيء مررت به في المدرسة له علاقة بي. كان الأطفال يتصرفون بطريقتهم تماما، بالعمق ذاته الذي كنت أفعله أنا أيضا. لقد كانوا أيضا جميلين مدهشين، على الرغم من أنهم مثلي لا يعرفون ذلك. لقد صبوا حواسهم الخاصة بعدم الجدارة علي، لأنهم يستطيعون فعل ذلك، وليس لأنني قمت بشيء يستحق تلك المعاملة. على نحو مذهل رأيت أيضا أنه لا أنا ولا هم قد قمنا بالتسامح المطلوب. لقد تصرفنا جميعا بجهل بسبب ما ربانا عليه مجتمعنا، ذلك المجتمع الذي خسر معرفة الألوهية أيضا. كل ما مررنا به كان جزءا من الرحلة الإجبارية لإيجاد طريق العودة إلى الحب غير المشروط. حياة الجنة هنا والآن. إذا كان مبدأ أنت تحصل على ما تستحقه هو أسطورة، فما الحقيقة إذن؟ تأمل هذه الحقائق الممكنة. ليس من المهم ما يظنه أو يقوله الناس عن بعضهم البعض. كلنا نستحق الحب غير المشروط فقط لأننا نحن، ولسنا مضطرين إلى اكتساب الحب، إنه حقنا. في العالم الآخر يتميز كل منا بأنه مخلوق قوي رائع وجميل لهذا الكون، نادر ومميز وذو قيمة بكل الطرق. لا يهم ما نقوله أو نفعله، حتى لو كانت تلك حقيقة أنه لا أحد على الأرض يحبنا، فالله يمتلك حبا مستمرا وعميقا تجاه الجميع. ففي النهاية نحن جميعا مترابطون، وجميعنا جزء من هذا الكل. عندما يمارس الآخرون الاضطهاد عليك بأي طريقة، اعلم أن أفعالهم عبارة عن إسقاط لحالتهم الخاصة من الألم والفوضى. كذلك تذكر أن فتح قلبك وشفقتك تجاههم في ألامهم، والذي لا يعني على الإطلاق التغاضي عن تصرفاتهم، ينفعك كما ينفعهم. كلما شعرت أن هناك من يجعل حياتك صعبة، تخيل ما الحكمة أو المهارة التي تحتاجها لتتعامل مع الموقف على نحو جيد، ثم أدرك أنها في قبضتك، أو أن الكون لا يرغب في تعريضك لهذا الموقف. إن استطعت رؤية ما يحدث على أنه فرصة لنموك بدلاً من العبء الجائر، فسيأتي ما تحتاجه للتغلب على التحدي بسرعة أكبر. تخيل أنك ومعذبوك ممثلون في مسرحية، ثم تخيل اللقاء معهم في حفل للمجموعات الفنية بعد العرض، حيث لم يعودوا في ذات الشخصيات. تصورهم شخصيات محببة ومختلفة تماما، يحيونك بشعور صادق ويجاملونك على أدائك. كرر هذا التخيل باستمرار، واسمح له أن يغير نظرتك أكثر قليلا في كل مرة. دعونا نتمرن قليلا. تصور استعادة حادثة بشعة من الماضي، وتخيل نفسك تتعامل مع ألم الماضي بطريقة مختلفة، من منطلق أكثر قدما وحكمة تندرج على كل ما تعلمته في حياتك وتعرفه الآن. اجعل التصور
واقعيا قدر المستطاع، وتأكد من أن النتائج التي تتصورها تعطي القوة للجميع وليس لك فقط. تعلم تقنيات مثل النقر، تقنية الحرية النفسية، تمارين التنفس أو التأمل لمساعدتك في التخلص من الاضطراب وردود الأفعال العاطفية التي تبقيك عالقا في الماضي، وبالتالي تستطيع استبدالها بالحياة في اللحظة الراهنة. أسئلة اطرحها على نفسك: ما أكبر الصدمات والإهانات التي مررت بها في الماضي؟ ما العوامل العامة أو الأفكار التي تشترك بها؟ هل من الممكن أن يشعر الآخرون أنني غدرت بهم حتى ولو بطرق صغيرة وغير مقصودة؟ عند وضع هذا في الحسبان، هل أستطيع أن أدرك أن حادثة صغيرة مؤلمة من الماضي قد تكون جنت علي دون قصد أو أسيء فهم ما قلته أو فعلته؟ ماذا سيكلفني أن أتقبل أنني أستحق الحب الكوني غير المشروط؟ ما الشيء الصغير الذي أستطيع أن أفعله ويجعلني أكثر قربًا لقبول ذلك تمامًا؟ أعلم أنني كافية كما أنا دون أن أثبت جدارتي. عندما أستطيع أن أبقى حاضرة ومركزية في حين يحاول الآخرون الضغط علي لاستفزاز ردة فعلي، أو عندما يتصرفون بطرق تثير مسبقا ردود فعل عاطفية مني، لا أعرف قيمتي بالعوامل الخارجية مثل مظهري أو ما كنت حققته. أفكر على نحو أقل بما أستحقه ونحو أكثر بما أكون فعلا. أنا حب نقي ووعي نقي.